افتح بسرعة. بسرعة يا محمود، ما بدنا نتأخر. أمرك معلم. مشكلة، خليني ينفوت. المعلم قال انه نجيب السيارة بس، ليش قوصت على دواليب السيارة؟ شو بدنا نساوي هلا؟ رح نغير الدواليب، شو مفكر رح نساوي يعني؟ طب ليش ما بنحط معجون على هي الثقوب عبد الحي بيكون احسن؟ عمران ما متت، بدل ما تشكر ربك انك حي عم تقرقر. انا وقت خلقت ما لفوني بالحفاض، لفوني بالكفن عبد الحي، فشو رح خاف من الموت؟ بس كمان خلينا ندعي لله انه نموت بشرف. Thank you.